فراخ طرية من جوه، متحمرة وذهبية من بره، والبطاطس واخدة كل النكهة الحلوة من الصوص. النهاردة هنعمل فراخ بالبطاطس بطريقة مختلفة، بتتبيلة بسيطة، لكن سر طعمها في خطوة صغيرة هتخلي النكهة تدخل لكل حتة. هنبدأ الأول بتجهيز خلطة التوابل. هنحط معلقة كبيرة ملح، ومعلقتين صغيرين بابريكا، ومعلقة صغيرة 7 بهارات، ونص معلقة صغيرة فلفل أسود، ونقلب كل التوابل مع بعض كويس جداً. وتكة مهمة هنا، خلط التوابل الأول بيساعد إن النكهة تتوزع بالتساوي على الفراخ بدل ما كل جزء ياخد طعم مختلف. بعد كده هنجيب فرخة حوالي 1.5 كيلو، ونكون طبعاً منضفينها كويس جداً ومنشفينها من المية تماماً. ودي من أهم الخطوات، لأن الفراخ لو فيها مية كتير التتبيلة مش هتمسك فيها كويس. هنعمل في الفراخ فتحات بالطول بالسكينة ونفتحها كويس، خصوصاً عند الأماكن السميكة عشان التتبيلة تدخل لجوه وتوصل لكل حتة. بعد كده هنضيف خلطة التوابل اللي حضرناها ومعاها معلقتين كبار زيت، ونبدأ ندعك الفراخ كويس جداً من بره وجوه، وندخل التتبيلة جوه الفتحات اللي عملناها. وما تبخليش في التتبيل، كل ما التتبيلة دخلت لجوه كل ما الفراخ هتطلع أطعم وأغنى في النكهة. ولو عندك وقت غطي الفراخ وسيبيها في التلاجة من بالليل لحد تاني يوم، وده هيخلي النكهة تدخل لجوه أكتر بكتير. ولو مستعجلة عادي جدا تكملي الوصفة على طول، بس حاولي تسيبيها على الأقل شوية قبل التسوية. دلوقتي هنجهز الخضار. في طاسة أو صينية مناسبة للفرن هنحط البطاطس، وممكن تزودي معاها بصل وفلفل أو أي خضار بتحبيه حسب ذوقك. هنرش على الخضار رشة خفيفة ملح ورشة فلفل أسود، ومش هنكتر لأن الفراخ نفسها متبلة كويس. نضيف معلقة زيت ونقلب الخضار كويس جدا عشان الملح والفلفل والزيت يتوزعوا على كل قطعة. وتكة حلوة جدا، ما تكتريش الملح في الخضار من البداية، لأن الفراخ هتنزل عصارتها أثناء التسوية، وده هيدي الخضار نكهة قوية لوحده. بعد كده هنحط الفراخ فوق الخضار، ولو عندك شوربة فراخ هنضيف حوالي نص كوباية منها في الصينية. ولو مفيش ممكن نستخدم نص كوباية مية ومعاها مكعب مرقة، لكن هنا لازم نخلي بالنا جدا من الملح، لأن المرقة فيها ملح والفراخ والخضار متبلين بالفعل. أنا بفضل الشوربة لو متوفرة، لأنها بتدي طعم أغنى للصوص اللي هيتكون في الصينية. دلوقتي هنغطي الصينية كويس جدا بورق زبدة، وبعده ورق فويل أو ورق حراري مناسب للفرن، وندخلها فرن متسخن مسبقا. هتدخل الفرن وهي متغطية حوالي ساعة وربع تقريبا، والمدة طبعا ممكن تختلف حسب حجم الفراخ وقوة الفرن. ما تفتحيش الفرن كل شوية، لأن فتح الفرن بيضيع الحرارة والبخار. دلوقتي بقى جه وقت اللمسة اللي هتفرق معانا جدا، تتبيلة التوم والليمون. في بولة هنحط حوالي معلقتين كبار توم مفروم، ومعلقتين كبار كزبرة ناشفة، وربع كوباية عصير ليمون، ومعاهم معلقتين أو 3 زيت، ورشة خفيفة جدا ملح وفلفل أسود. وما تكتريش الملح هنا، لأن الفراخ والخضار أخدوا ملح من البداية. نقلب التتبيلة كويس جدا لحد ما كل المكونات تمتزج مع بعض، ونسيبها على جنب. ودي كمان من أسرار الوصفة، بدل ما نرمي الصوص اللي نزل من الفراخ هنستخدمه عشان نرطب بيه الوش ويديها نكهة ولون أحلى. دلوقتي هنرجع للفراخ وهنبدأ نسقيها كويس جدا بالصوص والعصارة اللي نزلت منها في الصينية. بعد ما نسقي الفراخ كويس هندخلها الفرن وهي مكشوفة حوالي 5 دقايق بس، عشان تبدأ تاخد لون خفيف. وبعد ال5 دقايق هنطلعها ونبدأ نحط عليها تتبيلة التوم والليمون اللي حضرناها. هنوزع التتبيلة كلها على الفراخ، ونحاول نخليها تغطي أكبر جزء ممكن من الوش. والسر هنا إننا ما حطيناش تتبيلة التوم والليمون من البداية، لأن التوم والليمون لو دخلوا الفرن وقت طويل ممكن طعمهم يتغير ويتحرق التوم، لكن إضافتهم في المرحلة الأخيرة بتخلي ريحتهم واضحة وطعمهم فريش ومميز.
ولو فضل شوية من التتبيلة هنوزع منها كمان على البطاطس. بعد كده هندخل الصينية الفرن تاني ونسيبها لحد ما الفراخ تاخد اللون الذهبي الجميل والوش يتحمر والتتبيلة تمسك فيها. هتشموا الريحة من قبل ما تفتحوا الفرن أصلاً، ريحة التوم والليمون مع الفراخ والبطاطس بتكون حكاية. ولو عجبتكم الوصفة ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وبالهنا والشفا على قلبكم. وكان معاكم تيسير أبو دهب.